موعد تويت والقنوات الناقله مباراه الاهلي وطلائع الجيش في اللقاء المؤجل من جوله 13 من الدوري المصري. بس قبل ما نبدا صلي على النبي واعمل لايك واشتراك في القناه علشان تشوف كل جديد. بيسعى الاهلي لتحقيق الفوز على طلائع الجيش في مواصله سلسله الانتصارات المتتاليه في الدوري المصري، واخر الانتصارات كان ماتش فاركو يوم الجمعه اللي فاتت، الماتش اللي خلص 2-1 للاهلي بهدفين حسين الشحات وهدف جيفرسون انكادا لاعب فاركو، ويدخل طلائع الجيش ويريد تحقيق الانتصار والفوز بالثلاث نقط او حتى التعادل لتحسين اوضاعه في الدوري. واخر ماتش للجيش كان يوم الخميس اللي فات ضد نادي زد وخسر الطلائع 4-1. ولو جينا نبص على الجدول وترتيب الاهلي وطلائع الجيش هنلاقي الاهلي في المركز الثاني برصيد 48 نقطه من 20 ماتش ب 15 فوز وثلاث تعادلات وهزيمتين، وطلائع الجيش في المركز ال 11 برصيد 34 نقطه من 26 ماتش ب8 انتصارات و10 تعادلات و8 هزائم. بيستضيف ملعب الكليه الحربيه مباراه طلائع الجيش والاهلي في اللقاء المؤجل من جوله 13 من الدوري المصري يوم الاثنين 1/7/2024 الساعه 7 بتوقيت مصر. الماتش هيتذاع على قناه اون تايم سبورت 1. ما تنساش بقى تعمل لايك واشتراك في القناه وتتوقع نتيجه المباراه.